السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله إخواني الكرام وأخواتي الكريمات، حيا الله المشايخ الكرام، أحبتي وإخواني في باكستان القائمين على برنامج البناء المنهجي بالنسخة المقدمة لأهل باكستان، والتحية كذلك للطلاب جميعا وللطالبات. حياكم الله أجمعين، ويا أهلا وسهلا ومرحبا بكم. حيا الله المشايخ الكرام، وحيا الله فريق العمل كاملا، وحيا الله الطلاب والطالبات، وجزاكم الله خيرا أجمعين. حقيقة يشرفني أن أقدم بين يدي هذه الكلمة وهذه الرسالة بالشكر لإخواني المشايخ والعلماء الأفاضل القائمين على هذه المبادرة وعلى هذا البرنامج الطيب بفضل الله سبحانه وتعالى، وعلى كل من ساعد وساند وأعان وقدم شيئا في إنجاح هذه التجربة التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون تجربة نور وخير وبرهان. وكذلك بالنسبة لإخواني الطلاب والطالبات أوجه لكم تحية طيبة، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بكم وأن يعيننا وإياكم وأن يتولانا وإياكم وأن يثبتنا وإياكم، إنه هو الولي الحميد سبحانه وبحمده. حقيقة حين سمعت عن هذه المبادرة كان هناك حديث وتواصل عنها، ولم أكن أظن أنها قد وصلت إلى هذا المستوى الطيب، ولذلك أنا أحث إخواني وأخواتي على أن يتمسكوا بهذا البرنامج وأن يجتهدوا في إنجاحه، أن يصدق عليهم قول النبي صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها، لأنكم أنتم الباكورة والدفعة الأولى، وإذا نجحتم بإذن الله تعالى وكان استمراركم على هذا البرنامج ناجحا وطيبا بإذن الله تعالى يكون لكم أجر أو شيء من أجر الدفعات السابقة التي تقتدي بمن قبلها، وترى أن المسير قد بدأ، وأن الطريق قد شق، وأن المنارة قد ارتفعت، وأن السالكين قد انطلقوا. لذلك احتسبوا في هذا، فلذلك الثبات والجد الجد والجهد الجهد، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا وإياكم وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. إخواني الكرام وأخواتي الكريمات، العلم كلمة شريفة، وهذه الكلمة الشريفة ذكرها الله في كتابه، وأمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يستزيد من هذا العلم، فقال سبحانه: وقل رب زدني علما. والأمة اعتنت بهذا العلم كثيرا، وهذا العلم قد تشعب وكثرت تفاصيله وكثر رموزه ومذاهبه واتجاهاته، ولذلك المكتبة الإسلامية اليوم مكتبة ضخمة جدا وهائلة وكبيرة، والمدارس الإسلامية كثيرة، والعلماء كثر، وطلبة العلم كثر، والمؤلفات الجديدة كثيرة، والمؤلفات القديمة كثيرة. وإذا دخلت إلى علم واحد من العلوم ستجد أن المؤلفات فيه لا تنتهي. إذا دخلت إلى علم الفقه مثلا، بل إذا دخلت إلى مذهب واحد من المذاهب الأربعة الفقهية ستجد أن الكتب فيه لا تنتهي. إذا دخلت إلى علوم الحديث والسنة بأقسامها، سواء الكتب التي روت السنة أو الكتب التي اعتنت برجال السنة ورواتها، أو الكتب التي اعتنت بالعلل، أو الكتب التي اعتنت بالمصطلح، ستجد أنك أمام بحر لا ساحل له. وهكذا قل باللغة العربية وما يتعلق بعلوم القرآن والتفسير وأصول الفقه وما إلى ذلك. لذلك طالب العلم يقف أمام بحر خضم واسع كبير، ثم يحتاج هنا وهو يقف على هذا البحر إلى أمر شريف عظيم حتى يختصر المسافات، وهذا الأمر الشريف العظيم هو الهداية. الله سبحانه وتعالى هو الهادي، والهداية ليست هي مجرد إخراج الإنسان من الكفر إلى الإسلام، أو من الظلمات إلى النور، أو من المعصية إلى الطاعة، وإنما الهداية كذلك هي هداية إلى أفضل الخير وأرشد الأمر وأحسن الأخلاق وأزكى العلم وأفضل العمل. هذه الكلمات التي هي بأفعل التفضيل هي ما كان يحرص أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم على تحقيقه. وقد اعتنى الله سبحانه وتعالى بنفسه بقضية تلقين العلم، النظام الذي يريده الله سبحانه وتعالى في أخذ العلم في زمن النبي صلى الله عليه وسلم.
حيث أنزل القرآن أو أنزله متفرقا خلال مدة النبوة، لم ينزله دفعة واحدة. والقرآن هو العلم، كما تعلمون الله سمى القرآن علما، والمادة الأساسية للعلم في زمن النبي صلى الله عليه وسلم هي القرآن وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. هذا القرآن لم ينزله الله دفعة واحدة حتى يأخذه الناس دفعة واحدة، لا، يريد الله من عباده المؤمنين أن يأخذوه شيئا فشيئا، وأن يسكن في قلوبهم شيئا فشيئا، وأن يفقهوه شيئا فشيئا. ولذلك كان الصحابة رضوان الله تعالى عليهم حين تلقوا القرآن من النبي صلى الله عليه وسلم كانت الآية لها قيمة ولها قدر عظيم، ولذلك لم يسارعوا جميعا إلى الحفظ في البداية إلى أن يكون الجميع حفاظا، لكن الجميع كان يفهم ويفقه، وإن كانوا يتفاوتون كذلك في هذه الرتبة، لكن الجميع يفهم ويفقه ويعي ويبصر ويعمل الجميع يعمل. ولذلك لئن كان في تاريخ المسلمين الذي أو في كثير من مراحله وفي كثير من مدارسه الذي يتعلم هو العلم، ففي مدرسة النبي صلى الله عليه وسلم كان يتعلم مع العلم أمران آخران: الأمر الأول الإيمان، والأمر الثاني العمل. والأدلة على ذلك ما يلي: حديث جندب رضي الله تعالى عنه: كنا غلمانا أو فتيانا حزاورة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فتعلمنا الإيمان. لاحظوا، تعلمنا الإيمان قبل أن نتعلم القرآن، ثم تعلمنا القرآن فازددنا به إيمانا. إذن الإيمان يتعلم. وأما دليل تعلم العلم فالأحاديث المتضافرة أو الأكثر من حديث التي فيها كنا لا نتجاوز 10 آيات حتى نتعلم ما فيهن من العلم والعمل، فتعلمنا العلم والعمل جميعا. إذن حتى العمل يتعلم. وهكذا خرج أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قد تعلموا الإيمان والعلم والعمل. الإيمان والعلم والعمل. وأنت إذا نظرت اليوم في كثير من المدارس لا يعتنون بتعليم الإيمان ولا بتعليم العمل. وهذا ليس لأن العلماء لا يحبون أن يقتدوا بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، لا، ولكن قد يكون فات بعضهم أو كثيرا منهم ما ينبغي أن يقدم من أولويات. وهنا تأتي أهمية التجديد الصالح والنافع، وليس التجديد الباطل. التجديد الباطل هو الذي تضرب فيه ثوابت الدين وتضرب فيه السنة النبوية وتضرب فيه، لا، التجديد النافع هو الذي يعيد الناس إلى ما كان عليه الأمر في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. وحين نقول نعيد الناس إلى ما كان الأمر في زمن النبي صلى الله عليه وسلم لا نعني عدم دراسة ما قدمه العلماء، لا، أصلا هذا البرنامج بناء منهجي كثير من مواده ما قدمه العلماء، لكن القصد أن تعاد بعض المعايير المفقودة وتضاف بعض الأولويات الكبرى التي ربما تكون قد نسيت عبر الزمن. ولذلك إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، العلم اليوم نحتاج فيه إلى العناية بالإيمان والتزكية، وإلى العناية بالعلم نفسه، وإلى العناية بالعمل. أما العناية بالإيمان والتزكية فهذه لها بابان عظيمان. الباب الأول باب علمي، يتعلم، نفقه، نعرف ما هي الآخرة، ماذا فيها، الجنة، النار، العذاب، القبر. أو قبل ذلك العلم بالله وبأسمائه وصفاته سبحانه وبحمده، وبأنه العليم الخبير الحكيم، الأول والآخر والظاهر والباطن إلى آخره. العلم بالله، والعلم بالآخرة، والعلم بحقارة الدنيا، والعلم ببقاء الآخرة وخلودها، والعلم بأحوال القلوب. لاحظوا، هذه 3 أشياء: العلم بالله، والعلم بالآخرة، والعلم بأحوال القلوب. هذه من أهم ما ينبغي. وأحوال القلوب يدخل فيها اليقين، واليقين له متعلقات كثيرة، ويدخل فيها التوكل والإنابة والمحبة إلى آخره، كلها تحت أحوال القلوب وأعمالها. فهذا مما يدخل في العلم بالإيمان في الشق الأول. هو إيش؟ قلنا الإيمان يبنى على بابين عظيمين. الباب الأول باب علمي يدخل فيه العلم بالله والعلم بالآخرة وأعمال القلوب وأمراض القلوب، التطهر من أمراض القلوب. الباب الثاني من تعلم الإيمان
أو من بناء الإيمان هو باب عملي لا يكون إلا عمليا، وهو العبادة. والعبادة هذه شأنها عظيم في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وفي زمن من بعده ممن سار على طريقه. ولذلك كانوا إذا رأوا الشيخ لا يحسن صلاته لا يأخذون عنه. العبادة مهمة ضرورية أساسية في تلقي الدين والعلم. والإمام أحمد رحمه الله في المسند نقل شيئا من ذكر عن أحد العلماء أنه أثنى على صلاة ابن جريج رحمه الله، وأنهم لم يروا من هو أحسن صلاة منه. ثم قالوا أخذ الصلاة ابن جريج أخذ الصلاة عن عطاء، وعطاء أخذ الصلاة عن ابن الزبير، وابن الزبير أخذ الصلاة عن أبي بكر رضي الله عنه. لاحظوا كيف أخذ الصلاة. عموما يعني قصد أنهم يقتدون ببعضهم، يرون كيف يصلي ويهتدي ويكون خاشعا، فيقتدي هذا بطريقته ويتعلم منه هدي النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك. فهذا فيما يتعلق بتعلمنا الإيمان. ثم بعد ذلك تعلم العلم، وتعلم العلم هذا بحر واسع. من الأمور المهمة فيه المحافظة على الغاية. لماذا نتعلم العلم؟ وتعلم العلم كما تعلمون له غاية ذاتية متعلقة بصلاح النفس ورفع الجهل وما إلى ذلك، وغاية واسعة مرتبطة بالناس، إصلاح أحوال الأمة التي اعتنى بها النبي صلى الله عليه وسلم، الأمة التي أراد النبي صلى الله عليه وسلم منا أن نعتني بها. من أهم السبل للاعتناء بالأمة وإصلاح أحوالها ورفع رايتها وإعلاء كلمتها بإذن الله تعالى هو العلم. وهذا أول شيء ينبغي أن يعتنى فيه بالعلم، المحافظة على الغاية والمقاصد، تجديد النية كذلك. أيضا مما يعتنى فيه بالعلم يعتنى فيه في شأن العلم المنهجية شيء عظيم وكبير. وهذا الآن البرنامج لبناء المنهجي هو تطبيق لشيء من المنهجية. لا نزعم أن هذه أفضل منهجية في التاريخ، لا، ولكن نقول يعني هي مشاركة ومحاولة في تقديم منهجية تراعي إيش الأمر الثالث في العلم. احنا قلنا العلم أول شيء المقاصد والنية، ثانيا المنهجية، ثالثا الشمولية. وهذه الشمولية إخواني وأخواتي مفتقدة كثيرا في كثير من المدارس الشرعية. الشمولية يعني أخذ مجموع الموضوعات التي جاءت في كتاب الله وفي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كثير من الناس من طلبة العلم لا يدرسون كثيرا من العلوم التي جاءت في كتاب الله أو لا يعتنون بها العناية الكافية. ولذلك الشمولية مهمة جدا في العلم، الشمولية، وهي أمر عظيم وأمر كبير وأمر مهم وأمر شريف جدا. الشمولية. الأمر الرابع هذا فيما يتعلق بالعلم. طبعا تفاصيل الشمولية وما يتعلق بها ذكرتها في سلسلة إحياء منهاج النبوة، وهي من السلاسل المقررة في البناء المنهجي. طيب، تعلم العمل. احنا قلنا تعلم الإيمان وتعلم العلم وتعلم العمل. تعلم العمل هو باب كبير يسير مع الإنسان طول عمره، لكن الشيخ يجب أن يكون قدوة بعمله حتى يتعلم طلابه منه العمل، والطالب يجب أن يسير على مبدأ العمل حتى يربط بين العلم والعمل ويتفقه في الدين. وقد سمى الله شيئا من العمل فقها في الدين في سورة التوبة: فلولا نفر من كل فرقة منكم طائفة ليتفقهوا في الدين. قال الطبري رحمه الله: الطائفة المتفقهة في الدين هنا هي النافرة وليست القاعدة، لأن هذا العمل في النفير في سبيل الله يعاين فيه المسلمون نصر الله سبحانه وتعالى وإهلاك الظالمين، فيتفقهوا في دين الله بهذه المعاينة وبهذا العمل وبهذه التجربة. فهذا باب مما يتعلم كذلك. هذه يعني رسالة ومشاركة أحببت أن أشارك بها إخواني وأخواتي، وأبشرهم أنه بإذن الله تعالى إذا استمروا على هذا الخير وعلى هذا البناء بإذن الله تعالى سيكون من ذلك خير كبير لهم ولبلادهم ولعموم طلبة العلم والمشايخ بإذن الله في مشرق العالم الإسلامي خاصة، وإن شاء الله في الأمة كاملة. لأن هذه البلاد، بلاد باكستان، بلاد طيبة، بلاد فيها أهل العلم وأهل الفضل وأهل الحديث وأهل العلم وأهل الفقه وأهل الفتوى وأهل يعني لهم تاريخ. وفي تاريخ المسلمين هذه البلاد يعني لها تاريخ كبير، يعني علماء المسلمين من زمن التابعين
وهذه البلاد ترفض وتمد الأمة بالعلماء والمحدثين والمصلحين. ولذلك نحن نرجو أن يكون بإذن الله تعالى منكم من يكون له بإذن الله تعالى هذا الأثر الطيب والكبير. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم ممن يحيي بهم منهاج نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، فهذه هي الغاية الشريفة، إحياء منهاج النبوة. النبي صلى الله عليه وسلم له منهاج في طريقه، له منهاج في تعليمه، له منهاج في تربيته لأصحابه، له منهاج في الإصلاح، له منهاج في الدعوة، له منهاج في إقامة الحق، له منهاج في إبطال الباطل. فنحن نؤمل ونرجو إن شاء الله منكم أن تكونوا ممن يحيي هذا المنهاج. فصبرا صبرا، واستعينوا بالله، واستبشروا وأملوا خيرا، واسألوا الله الثبات، وإن شاء الله العاقبة حميدة. ونلتقيكم بإذن الله تعالى كلما مضت يعني مدة في المسير لتبشرونا يعني أنه قطعتم إن شاء الله الشوط الأكبر من البرنامج، ثم بعد ذلك إن شاء الله نلتقيكم في نهاية البرنامج ونهاية المسيرة، وقد سررنا إن شاء الله بهذا التخرج، ثم إن شاء الله نراكم وقد يعني حملتم راية الأثر الطيب. حفظكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.